بوسن جبین محمد بطلع وزین محمد بعدب کتیف محمد بعین معین محمد بجمت حزمت محمد بنظمت بفرت محمد اللهم صل علی محمد وعلی جمل جمال محمد نظم کمال محمد بخت اقبال محمد احسان محمد اللهم صل علی محمد جسامت محمد جسامت محمد قسامت محمد کفالت محمد نعمت محمد عقودت محمد عقیدت محمد جسیمت محمد حسب نسب جسب وسب کسب نسب حسب محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد نظم محمد حسن محمد بنان محمد حزب محمد نظم محمد ختم محمد قطف محمد کتیف محمد نظم محمد نصیب محمد جذب محمد جذوب محمد حسب محمد محسوب محمد طلب محمد جلب محمد حسب محمد وقلب محمد قلب محمد وغفر محمد فقر فقر فکر محمد نظر نظر عذر محمد جزر وزر قبر محمد صل علی محمد صل علی محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وبارك وسلم ثم صل عليه زك على أزكانا محمد تس على أقصانا محمد صف على أصفانا محمد صف على أشفانا محمد اكفف على كافينا محمد راضي سبيلنا محمد هادي جزيلنا محمد شافي عليلنا محمد بوحدت رب جلیلنا محمد بہدایت کفیلنا محمد عظم محمد وعلا محمد وبارك وسلم نازل محمدا عازم محمدا کاظم محمدا اعمم محمدا اعمر محمدا نازم محمدا عدم محمد جزم محمد نظم اصل نسل وصل جدل غزل عدل عدب بدر محمد اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
محمد اعمال محمد اقبال محمد احوال محمد رمال محمد ایاب ذہاب حساب کتاب خطاب محمد عزم و سعد سعود و جذب جذوب و نظم نظیم محمد عزب جزیم محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سعود فی لیلۃ المعراج محمد فی عزم علاج محمد فی نظم عنوان محمد اعلان اتقان اذعان بیان لسان محمد اللہم صلی علی صباحت ولایت دیانت امانت عظامت نظامت ویاست ریاست تلاوت محمد صباحت ملاحت حدت جداحت و لذت مشقت و محنت و سنت جذابت محمد اللہم صلی علی محمد حبیبنا محمد اللہم صلی علی محمد وجود محمد جمود محمد جنود محمد سعود خمود محمد حسب حرف محمد طرف ظرف محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صل علیہ